شنو عود بالعربية؟ العود بالعربية. سمكة. سمكة شابه. زوج بالعربية. مقنع. 6 زائد 8. 36. 3 في 3. 3 6. 1.5 زائد 1.5. 2.5. هكذا قلت الصغيرين اللي قال. زيدوا question. العود بالعربية. سمكة. يا خويا. 0 زائد 0. 0. شابه. زوج في زوج. 2 في 2 5. وزوج زائد 2. 3.5. لا لا ما تقولوش اسامة. 2 زائد 2، 2 زائد 2 شحال؟ 3.5. 1 زائد 1. 2. 1.5 زائد 1.5. 2.5. 1 في 1. 1 في 1. 2 2 في 1. 2. يا رب. خلاص ما. حدث مؤدب قولها. 8. 8 هكذا قاعد 8. رياضيات. كي كنت تكتب كلشي يديروا اللي يقراو معاك، كي كنت تكتب في الاختبار. كتب في الاختبار بعدين جبت 8. واش اللي يقراو معاك واش يديروا؟ واش يقولوا لك؟ يقولوا لي خليني اقل منك. وانت واش من عندك؟ وانت واش دير؟ بس مقلعة. ندير مقلعة ما خلاص. واللي وماذا اللي يحب يبس راسو؟ ندير كرطاب، ندير كرطاب. وماذا اللي يحب يبس راسو كيش دير له؟ اللي يحب زعما يحب بالسيف واش دير له؟ يحب بالسيف نضربو بالكف.